السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا اول فيديو ديال ترانسفورماسيون سيونس اللي غنبداوه بلي نوسيون داريتميتيك. دونك هنايا غنخدموا على لونسومبل ان. كنقولوا دائما بان كاش كتعرف فلان كنقولوا فايت سمعت ليه به، ولكن ما كنعرفوش في وجهه. اذا هادشي اللي واقع هنا مع لونسومبل ان. لونسومبل ان اللي ديجا سمعنا ليها ولكن ما عرفناش ليها. اشنو هي لونسومبل ان؟ خرجتو كنا في الكوليج كنقراو لي نومبر اونتيي ناتوريل، يعني 0 1 2 3 4. هذيك هي لونسومبل ان. اذا هاد ان هادي هي لونسومبل دي زونتيي ناتوريل. ملي كنقول ناتوريل يعني هاد الدرس كاملو غنبقاو نهضروا غير ب 0 1 2 هادوك الاعداد اللي كنعرفوا في الطبيعه. يعني ما كاينش 3.5 وما كاينش موان 2، غير لي نومبر اونتيي اللي هما. اذا عندنا اول نومبر هو 0 1 2 3 4 اكسيتيرا. اذا هادو هما لي نومبر اللي هي لونسومبل ان. اذا باش عوض ما نبقاو نقولوا 0 1 كنقولوا لونسومبل ان. وغنقراو حتى في هاد لا لوسون ان ايطوال اللي كتكون فيها واحد النجمه هنايا. اشنا هي هاد ان ايطوال؟ هي لونسومبل دي زونتي ناتوريل بريفي دو زيرو، يعني ما فيهاش زيرو. ملي كنقولوا ان ايطوال يعني هادو كاملين من غير زيرو ما كاينش، يعني 1 2 3 4 5 اكسيتيرا. دونك هادي هي ان ايطوال وهادي ان. اذا اول حاجه خصنا نعرفوها وكنعرفوا ابارتيان و نابارتيان با. حتى هادو درناهم في الكوليج. ان ملي كنقولوا مثلا 3 واش 3 ابارتيان ان او نو؟ 3 سي ان نومبر اونتي ناتوريل، اذا كنقولوا ابارتيان هكا. إلا خدينا مثلا موان 2، اسكو موان 2 ابارتيان ان؟ واش موان 2 سي ان اونتي ناتوريل؟ نو. دونك موان 2 نابارتيان با. كنديرو هكا نابارتيان با. دونك هذا ينتمي وهذا لا ينتمي. اذا ابارتيان نابارتيان با ا ان. اذا هذه اول حاجه هضرنا عليها. لا دوزيام شوز هي حتى هي قريناها في الكوليج وحتى في البريمير، هي لا ديفيزيون اوكليديان، القسمه الاوكليديه. اذا ملي كنقولوا مثلا نسميوهم بعدا ا باغ اكزومبل ديفيزي باغ بي، دونك كيعطينا واحد لو كوسيون اللي كنسميوه كيو، وكيبقى لنا في الاخر واحد لو ريست. اذا ملي مثلا كنقسموا مثلا 6 مقسومه على 2 كتعطينا 3 والباقي هو 0. اذا هنايا هاد هذا كنسميوه غير باش نعرفوا بعدا لي نوسيون ا لو ديفيدوند. هادشي كله كنا قريناه في الكوليج. هذا لو ديفيزور بي. هذا لو كوسيون الخارج كوسيون، والباقي هو لو ريست. دونك لو كوسيون لو ريست لو ديفيزور اي لو ديفيدوند. ولكن هنا حنا حيت قلنا لونسومبل دي زونتي ناتوريل يعني دائما غنبغيو الخارج يكون هو زيرو. اذا مثلا شنو بغيت نخرج انا من هنا؟ بغيت نخرج بان كنقولوا مثلا الا كانت 6 مقسومه على 2 كتساوي 3 كنقولوا بان 2 ديفيز 6. كنكتبوها هكا 2 divise 6. Pourquoi? Car 6 égale à 2 fois 3. ولكن مثلا إلا خدينا 7 divisé par 2، donc كنديرو 3 fois 2 هي 6، 7 moins 6 هي 1. إذا كيشات لينا واحد 1 هو لو ريست. et on ne dit pas que 2 divise 7 حيت لو ريست خص يكون 0. إذا بحال دابا باش نقولوا بي ديفيز ا خص يكون عندنا ا ايكال بي فوا كيو ولي لو ريست يكون هو زيرو. اذا هادشي غير باش نعرفوا غير المصطلحات اشنو كيعني. اذا هادو امور الاولى خصنا نعرفوها باش ملي نسمعوا البروف ديالنا كيدوي على هادشي نعرفوا اشنو كيقول. غندوز دابا لا دوزيام بارتي. غنمشيو لي نومبر دونك لي ديفيزور اي لي مولتيبل، يعني المضاعفات والقواسم. اذا لي ديفيزور غنرمزوا لهم بالدي يعني الحرف الاول، ولي مولتيبل كنرمزوا لهم بام. اذا باش ما يتخلطوش لينا مثلا لي ديفيزور دو 27
مثلا القواسم ديال 27 شنو هما؟ اذا كنعرفوا 27 اللي كنقولوا قواسم، مثلا 27 ديفيزي بار 1 قال 27 يعني كاينه 1. 27 ديفيزي بار 2 شحال كتعطينا 27 ديفيزي بار 2؟ كتعطينا 13 فيرغول لا. 27 ديفيزي بار 3 شحال كتعطينا 9 دونك كاينه 9. 27 divisé par 4 كتعطينا فيرغول. 27 divisé par 3 اذا كاينه حتى 3 دونك 3 هي الاولى كتعطينا 9. كاينه 9 وكاينه 27. اذا هادو هما القواسم ديال 27. اذا 27 نقدروا نقسموه على 27 كيعطينا 1 ولا على 1، نقسموه على 3 كيعطينا 9، قسمنا على 9 كيعطينا 3، ولا قسمنا على 27 كيعطينا 27. اما دوك لي نومبر الاخرين كاملين الا قسمت عليهم كتخرج لك لا فيرغول. هادو لا كتخرج لك ديما لو غيس هو 0. دابا لي مولتيبل، الا بغينا مثلا لي مولتيبل ديال 3 باغ اكزومبل، مضاعفات ديال 3، اذا كاينه 3، كاينه 6، 3 فوا 2 6، كاينه 9 3 فوا 3، كاينه 3 فوا 4 12، كاينه 3 فوا 5 15. يعني ما غنحبسوش، نبقاو غادي ندير الى ما لا نهايه. اذا هادي باش نرمزوا ليها باش نبسطوا هادي كنقولوا 3 كا ولا 3 ان. هنا غنبداو نخدموا بالرموز. اشنا هي 3 كا هادي؟ هاد كا ابارتيان ا ان. عرفنا دابا شنو هي ان؟ ان هي لونسومبل لي زونتي ناتوريل. يعني كا ممكن ياخذ 1، ممكن ياخذ 2، ممكن ياخذ 0. اذا كا فوا 0 هي نسيت هنايا. اذا كاينه حتى 0 من لي مولتيبل ديال 3، حيت 3 فوا 0 هي 0، لان 0 هو سي ان مولتيبل دو تو لي نومبر، يعني كاع لي نومبر 0 من لي مولتيبل ديالهم. اذا ملي كنقولوا 3 كا كنعني بها هادشي كامل، لان باش ما بدلنا كا بان نومبر دون ان كيعطينا واحد المضاعف ديال 3. من 0 بدلنا كا بواحد غتعطينا 3، بدلنا كا ب 2 غتعطينا 3 فوا 2 6، بدلنا كا ب 3 3 فوا 3 هي 9. اذا حنا قلنا بان كا ابارتيان ا ان. دونك لي مولتيبل دو 3 كيتكتبوا هكا. دابا ملي بدينا كنستعملوا الرموز غندوزو عاوتاني لواحد الحاجه اللي حتى هي كنعرفوها في السميه، كنا قريناها في لي بويسونس، النومبر بير اي لو نومبر امبير. اذا هذه هي لابارتي اللي غندوزو ليها دابا. ان نومبر بير، لي نومبر بير اشنا هما؟ نورمالمون لي نومبر بير هما 0 2 ديما الازواج 4 6 8 10 وكنبقاو غاديين ما غنحبسش. وكاين لي نومبر امبير هما 1 3 5 7 هادوك اللي ما كاينينش هنايا 9 اكسيتيرا. هادو لي نومبر بير وهادو لي نومبر امبير. ولكن حنا واش غنبقاو نكتبوا؟ واش الا قلتي لي شنو هما لي نومبر بير نبقى نقول لك 0 2 4 6 8 ونبقى غادي كنقول؟ لا، خصني واحد الرمز بحال كيما رمزنا لهذاك اللي قبل ديال المضاعفات ديال 3. غنقلبوا على لو سامبول باش غادي نخدموا هذه. اذا غنقولوا مثلا ان نومبر بير، مثلا ا ايت ان نومبر بير الا كيتكتب على هذا الشكل هذا il est ديفيزيبل بار 2. دونك 2 فوا k avec k appartient à n. يعني اي عدد كيتكتب على هذا الشكل سي ان نومبر بير، يعني جوج في واحد العدد. هذاك العدد شنو هو؟ هذاك العدد كاين في ان، يعني يقدر ياخذ اي قيمه من هادو ولا من هادو. الا مثلا هانتوما مثلا 2 فوا 0 ايكال 0 سي ان نومبر بير. 2 فوا 1 الا عطينا لك 1 هي 2 ايكال ابارتيان سي ان نومبر بير. 2 فوا 2 ايكال 4 سي ان نومبر بير. 2 فوا 5 يعني اي عدد صحيح طبيعي ضربتيه في جوج كيعطيك ديما ان نومبر بير، يعني كيتكتب على هذا الشكل هذا. ولكن نطرحوا واحد السؤال، كيفاش غنفرقوا بين لو نومبر امبير اي ان نومبر بير الا كان لو نومبر بير كيتكتب هكا؟ فمثلا 3 ولا 1 كيفاش نقدروا نكتبوها؟ اذا شنو هي 1 هي 1 فوا 0 بلس 1 ياك. 3 هي 2 فوا 0 pardon 2 fois 1
plus, on a 2 fois 0, plus 1, plus 1. 4, 4 c'est un nombre pair. 5, il y a 2 fois 2, plus 1. إذا اش كنشوفوا هنايا؟ أن ديما أي عدد فردي نومبر امبير كنكتبوه 2 في واحد لو نومبر appartient à n كيشات لنا ديما واحد لواحد. إذا ديما كيشات لنا داك واحد كنحيدو لي نومبر بير كيشات لنا واحد. إلا بغينا نكتبوها بهذا الشكل هذا كنقولوا بأن A est un nombre impair s'il est écrit sous la forme 2 fois K plus 1. Toujours avec K appartient à n. إذا ديما كيكون واحد لواحد زايد. ديما هاد الواحد هذا زايد كنضربو 2 في واحد لو نومبر وكيبقى لنا داك الواحد زايد. وغنديرو اكزامبل باش نفهمو مزيان هادشي ديال لاباريتي ديال لي نومبر. عندنا هنا اكزرسيس غنجمع فيه كامل هادشي درت في لا فيديو. قال لك x égale de n plus 7 y égale 4n plus 7 avec n appartient à n يعني n عدد صحيح طبيعي. لي كيسيون هنا في لاغيتميتيك ان ملي كتشوف لا كيسيون كتبان لك شي حاجه الا ما فهمتيش لا كيسيون ما غاديش تجاوب. قال لك مونطري كو اكس اي امبير خليو دابا ايغري اكس اي امبير. حنا في لا فيديو شنو قلنا بدا باش كنعرف ان نومبر اي امبير يعني خصو يكون كيتكتب على شكل هاد اكس هذا خصني نلقاه ايغال 2 فوا ان نومبر كا بلس 1 يتكتب بهذا الشكل هذا بحيث هاد كا هادي تكون كتنتمي لان ما تكونش فاصله وما تكونش فيها ناقص. اذا الا لقيتو كيتكتب جوج في واحد العدد كيشيط ليا واحد لواحد هذا سي ان نومبر امبير. اذا مادام انهم قالوا لنا مونطري يعني خصو يخرج لنا هكا. اذا الا شدينا هنا دابا هاد اكس ايغال دو ان بلس 7 او كيفاش غنديرو حنا باش يشيط لي هاد الواحد هذا راه هاد السبعه نحيد منها واحد لواحد شنو غتعطيني؟ غتعطيني 6 بلس 1 ياك 7 هي 6 بلس 1. دونك نخلي هاد واحد دابا شايط هاد واحد هذا نشيطو ندير هنا لا فاكتوريزاسيون بار 2 باش تبقى ليا 2 بوحده. دونك 2 فاكتور ان بلس 6 شناهي هي 3 فوا 2. اذا 2 فوا ان بلس 2 فوا 3 درت هنا لا فاكتوريزاسيون غير لهاد الجوج هادو وهاد بلس 1 غادي يبقى ليا ايغال 2 فوا كا بلس 1. علاش بدلتها؟ حيت ملي قلنا ان عدد صحيح طبيعي سي ان نومبر اونتي ناتوريل. ان نومبر اونتي ناتوريل الا زدتي ليه 3 كيبقى ان نومبر ابارتيان ان يعني ان نومبر اونتي ناتوريل. اذا انا درت اون بوز هنا بدلتو بك يعني اشنو بغيت نقول غير باش نقول بلي هذا راه عدد صحيح طبيعي. اذا دابا دوكا بلس 1 دونك ملي خرجت ليا بهذا الشكل هذا دونك اكس est un nombre impair. دابا غديروا بوز للفيديو وحاولوا ديروا نتوما ايغري. اذا قبل ما ترجعوا لا كوريكسيون حاولوا تبينوا بان ايغري سي ان نومبر بير. باش يكون ايغري ان نومبر بير اشنو قلنا؟ اذا ان نومبر بير يعني خصو يخرج لي هكا ايغري ايغال 2 فوا كا يعني ما يشط ليا حتى شي واحد جوج في واحد العدد صحيح طبيعي. اذا خديت انا ديك ايغري ايغال 4 ان بلس 2 إلا غير درنا لا فاكتوريزاسيون بار 2 غتبقى ليا 2 ان بلس 1. هاد ان ما شاطش ليا على برا ماشي بحال هنا راه كاينه داخل القوس. اذا هاد الشيء كله اللي داخل القوس ان فوا 2 غيبقى ان نومبر اونتي ناتوريل بلس 1 سي ان نومبر اونتي ناتوريل. يعني مثلا كان ان هو 5 5 في 2 10 زائد 1 11 ديما كيبقى عدد صحيح طبيعي. اذا ايكال 2 فوا كا ولا كا بريم ولا اللي بغيت. المهم انا كنقول بلي كا بريم ابارتيان ا ان. اذا ملي خرج لي هكا دونك ايغريك اي بير. راه ولينا دابا لا كيسيون 2 مونطري كو اكس بلس يغريك يعني الا جمعنا اكس بلس يغريك غيكون من المضاعفات ديال 3. خصنا عاوتاني نعرفوا شنو هما المضاعفات ديال 3. المضاعفات ديال 3 هو اي عدد كيتكتب 3 فوا كا يعني كا ابارتيان ان. هادو مضاعفات ديال 3. مضاعفات ديال 4 كيتكتبوا هكا 4 فوا كا فيك توجور كا ابارتيان ا ان. الا لقينا 3 في واحد العدد ما يشط لنا حتى شي حاجه واحد العدد يكون داخل القوس. الا لقيناها راه غنقولوا هاد اكس بلس يغريك سي ان مولتيبل دو 3. اذا على بركه الله غادي نديرو يغريك نجمعوا بعدا شنو هي اكس بلس يغريك. اكس هي 2 ان بلس 7 بلس y هي 4n
plus 2. 2n plus 4n هي 6n. 7 plus 2 هي 9. إذا هنا هاني خرجت لي دابا هادي. نشوف واش غتعطيني إلا درت لا فاكتوريزاسيون باغ 3. شنو هي 6؟ 6 هي 3 فوا 2n ياك. و 9 هي 3 فوا 3. دونك جي ان فاكتور كومان. اذا داكشي اش كنا كنقولو في الكوليج بلي لا فاكتوريزاسيون راه سي تري امبورطون. دابا عندي لو فاكتور كومان هو 3. اذا غنخرجو على برا ديال الدار. اشنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا 2n بلس 3 ايكال 2 فوا k افيك k appartient n. اذا نخرج ليا داكشي اللي بغيت. خرج باردون 3 حيت هنا عندي 3 ك هذه هي اللي عطيتها ك دابا 2n بلس 3 عطيتها ك حيت ان فوا 2 بلس 3 يبقى عدد صحيح طبيعي. اذا كنعطيه ك انا غير ما يخرجش لي على القوس، ما تبقاش لي شي حاجه خارج القوس شيطان، لان هاد العدد كامل كيتضرب في 3. ولكن الا عندي مثلا هكا باش نبداو نميزو هنا راه ما هنا انا مثلا الا كانت هنا 3 ولا 2 ولا 5 راه ما نقدرش نقول راه سي تاع ملتيبل دو 3 حيت خاص هذه كلها تكون داخل القوس. هنا غنقولوا سي تاع ملتيبل دو 3. اذا داكشي علاش كنديروا لا فاكتوريزاسيون. دونك x plus y est un multiple de 3. دونك هذا هو اللي غادي نديرو في هاد لا سيونس هادي. دونك نتمنى انكم تستافدوا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.